الثانية النتيجة الثانية في الدرس بتاعنا. الضلعان المتطرفان لزاويتين متجاورتين. النتيجة بتقول إذا كانت زاويتان متجاورتان متكاملتان، زاويتين جنب بعض، وفهمنا احنا متجاورتان يعني ايه قبل كده. لو لقينا مجموعهم 180 فإن ضلعيهما المتطرفان يكونان على استقامة ايه؟ واحد. نفهم ذلك من الأمثلة البسيطة اللي هتوضح لنا. بيقول ايه؟ لو الشكل اللي قدامنا، طبعا دي عكس النتيجة الثانية بالظبط. دلوقتي لو عندنا النقطة ب ديت، أنا لسه مش عارف الب على خط مستقيم مع الألف والب والجيم، معرفش دي زاوية مستقيمة ولا لا، عكس اللي كنا بنعمله هناك. المرة دي هو اللي بيسأل، بيقول لي هل ألف وباء وجيم تنتمي لمستقيم واحد أو على استقامة واحدة؟ أو بمعنى تاني ممكن يسأل يقول لي هل الشعاعين ب ألف، شعاع في اليمين، والشعاع ب جيم على إيه؟ نفس السؤال، على استقامة إيه؟ واحدة؟ عبد الله نشوف. لو طلع الزاويتين مجموع الزوايا اللي على الشعاعين اللي أنت بتسأل عليهم دول، الشعاع والشعاع التاني، مجموع الزوايا اللي بينهم لو طلعوا 180 درجة يبقى الشعاعين على استقامة ايه؟ واحد. فنجم تعال نجرب كده. احنا عندنا قياس زاوية أ ب د ب ايه؟ ب 48، وقياس زاوية د ب ج بكام؟ ب 132. المفروض هجمعهم له، اقول له احنا عندنا قياس زاوية أ ب د زائد قياس زاوية د ب ج يساوي 48 درجة زائد 132 درجة. لو جمعنا كده براحتنا يطلعوا كام درجة؟ 180. طلعوا 180، إذا فهمت إن دي زاوية مستقيم، يبقى الشعاعين دول إيه؟ على استقامة واحدة. أقول له إذا الشعاعين ب أ وب ج على استقامة واحدة، أو أقول له النقط أ وب وج إيه؟ على استقامة واحدة أو تنتمي لمستقيم إيه؟ واحد. طيب لو طلعوا أكتر من 180 أو أصغر من 180 زي ما نشوف في المثالين اللي معانا دول، شوف المثال ده عطينا إيه؟ دي علامة زاوية إيه اتفقنا؟ القايمة قياسها 90 درجة، ودي كام درجة؟ 80. لو جينا نجمع كده بجنب 90 زائد 80 يطلع لنا كام؟ 170 درجة. ما تساويش مين؟ ما تساويش 180. يبقى الشعاعين ب أ ودول ليسوا على استقامة ايه؟ واحدة، أو النقط أ وب وج ليسوا على استقامة ايه؟ واحدة. فشفنا المثال الجزئية اللي بعد من المثال ده، دول مرتبطين ببعض شكل بعض، عكس اللي فوق جينا نجمعهم طلعوا كام؟ 180، يبقى الشعاعين على استقامة ايه؟ واحد. دول جينا نجمعهم طلعوا 170، ما طلعوش يعني 180، يبقى ليسوا على استقامة واحد. دول 50 زائد 131 احط تحت بعض 8 1 برضه طلعت 181 لا تساوي ايه؟ حتى ازيد بدرجة واحدة خلاص. لو طلعت 180 بالظبط نقول الشعاعين ايه؟ على استقامة واحد. خلاف كده نقول له لا. إذا الشعاعين دول برضه ليسوا على استقامة ايه؟ واحدة، أو أ وباء وج لا تنتمي لمستقيم واحد. خلاص؟ طيب في الشكل الجميل اللي قدامنا ده، بيقول لي لو أنا اديتك المعلومات دي إن قياس زاوية أ ب ه ب 50 وقياس زاوية د ب ج ب 65، على العلامات دي معناه إيه؟ الشعاع ده ب د منصف لهذه الزاوية مكونة من الجزئين دول اللي هي زاوية ه ب ج. يبقى في زاوية ب 50 وزاوية ب 65 وفي واحدة اكس زيها، الاكس دي ب 65 يبقى الاكس دي برضه واحد، يبقى ممكن نكتب برضه علامة ونحط دي 65 درجة. سايبها عشان نعرف مفهوم المنصف. منصف يعني طالع من بين زاويتين ايه؟ متساويتين، او يقسم الى نصين، يقسم هذه الزاوية الى نصين ايه؟ متساويين. دي 65 يبقى دي 65. إذا أصبح عندنا دلوقتي إيه؟ الزاوية الكبيرة ديت. الراجل برضه عايز يختبر الشعاع الأولاني. طبعا سؤال أكمل. بيقول لي الجزئية الأولانية كان بيسأل عن قياس زاوية إيه؟ قياس زاوية ه ب د. طبعا طلعناها كام درجة؟ 65 درجة برضه من خواص إيه؟ المنصف. السؤال الثاني بقى بيقول لي النقط، هل أ وباء وج على استقامة واحدة؟ على استقامة واحدة ولا لا؟ هنشوف. نجمع مين بقى؟ عندنا 3 أجزاء. هجمع له ايه؟ قياس زاوية أ ب ه جاب الجزء ده اهو. زائد زائد 65 قياس زاوية. نقول اسمها الأول، نقول أسمائهم. قياس زاوية ه ب د زائد زائد قياس زاوية ايه؟ د ب ج.
جينا نجمع الثلاث زوايا دول لانهم 50 زائد 65 زائد ايه؟ 65. براحتك تجمع باي حاجه. 6 و5 5 مع الواحد 6 و6 12 و6 كام؟ طلعوا كام؟ ب 180 بالظبط. بالظبط. يبقى دي زاويه ايه؟ مستقيمه، كلها زاويه مستقيمه، ويبقى النقط كلهم على استقامه ايه؟ واحده، او الشعاعين بها الف وب اللي هم المتطرفان بقى يكونان ايه؟ على استقامه ايه؟ واحده. هي دي النتيجه. طلع الزاويه دي يكملوا 180 درجه، اذا الشعاعين بها الف وب ج على استقامه واحده، او الف وب وج جميعا تنتمي للمستقيم ايه؟ واحد. نكمل ان شاء الله مع بعض مثال 2. وصلنا لمثال رقم 3. بيقول لي ايه في الشكل المقابل؟ اتفقنا ان الشعاع ب هي دي عمود على مستقيم ايه؟ ا ج. اذا قياس زاويه ا ب ب 90. قياسها بكام درجه؟ ب 90. او علامه القائمه دي تعرف على طول هي بايه؟ ب 90 درجه. لو جينا نشوف احنا اتفقنا اللي هو قياس كل ده على بعضها زاويه ايه؟ مستقيمه قياسها كام درجه؟ 180. عرفنا دي ب 90. اذا المكمله ه ب ج مكملتها تساوي كام؟ 90. واللي اتفقنا ان دي شعاع ايه؟ منصف يعني يقسم الزاويه يقسم الجزء الباقي اللي هو قياسه كام درجه؟ 90 درجه الى الجزئين متساويين، يبقى 90 على 2 فيها كام؟ 45. يبقى احنا عايزين بس من غير برهان كده ابص كده دي قياسها كام؟ 90. اذا الباقي بايه؟ ب 90. يبقى في منصف يبقى اقسمها لجزئين متساويين، كل جزء فيه بكام؟ ب 45 درجه. اذا قياس زاويه ه ب د اللي هو الجزء اللي فوق دي بيساوي كام؟ 90 على 2 دي ب 45. وكذلك الدال ب ج زيها بكام؟ ب 45. سيب سؤال جميل على نفس الزاويه. لو طلبت بقى ا قياس زاويه ا ب د، تعال نحددها كده. ا عند الالف اهو، ب د. لا د ب د دي طالب زاويه ايه؟ 90 زائد 45. ده عباره عن جزئين. السؤال بقى الثالث حته حلوه دي، جزئيه حلوه. طالب بزاويه قياسها عندنا 90 والجزء اللي جنبه لانه ضامن الزاويتين دول مع بعض يكونوا لي زاويه ايه؟ منفرجه. يبقى قياسها 90 زائد كام؟ زائد 45 اللي هو يبقى كام؟ 135 درجه. مساله رقم 4 في المثال معانا. نفس الشيء عطلنا برضه البيت تنتمي للمستقيم ا ج. كل دي تبع ايه؟ البيت تنتمي للمستقيم ا ج. يعني الزاويه دي كلها في كل الحالات زاويه ايه؟ مستقيمه 180. اذا شفنا بقى الامور بسيطه. يبقى الزاويه على بعضها زاويه مستقيمه، هيدينا جزء اعرف له الجزء الناقص بس. بصينا قدامنا عامل لي منصف وعاطل لي بقى ايه؟ قيمه زاويه مين؟ نص بس قياس زاويه ا ب ه اللي هي قياس زاويه ا ب دي. شايفينها اللي معلم عليها ديت؟ قياسها بكام درجه؟ ب 25. الشعاع دي منصف نستفيد ايه يا محمد؟ منصف ان الزاويه اللي جنبها قد ايه؟ ان الزاويه اللي جنبها اللي هي قياس زاويه د ب ه تساوي في القياس، يعني برضو كام؟ ممكن نكتب فيها كام؟ 25. الاثنين مع بعض بقى كونوا لي زاويه كام؟ حد 50 درجه. قياسها عاد 50 درجه. اذا مكملتها بتاعتها تبقى كام؟ 130. واحده واحده. خلي بالك شوف السؤال كان بيقول لك ايه؟ لو عندك ه ب د الشكل مقابل ه ب، عايز ه ب يعني عطولنا ا ب ه وطالب ه ب د تبقى 25 درجه اللي جنبها. طيب د ب ج لان المكمله بقى بتاعتهم الاثنين دول على بعض ب 50 درجه، اذا مكملتها هي د ب ج. ونقطه الزاويه زي ما اتفقنا د ب ج او ج ب د يبقى بيساوي كام؟ 180 ناقص الزاويتين على بعض هم كام؟ 50 درجه بتساوي 130. وبراحتنا نطرح كده ونتاكد من الناتج.